السلام عليكم. هنعمل مع بعض احلى وانضف وانقى صابون ممكن تكونوا جربتوه في حياتكم. وكل ده منين؟ من شويه زيت مستعملين احنا خلاص بنستخدمهم وبنرميهم. مش هترمي زيت بعد النهارده، اوعدك ان شاء الله بعد ما تشوف الفيديو ده بجد مش هترمي ولا نقطه زيت تاني مهما كان الزيت مش نظيف. حتى لو زيت محروق، لو بتاع سمك، لو بتاع بانيه، لو بتاع طعميه، لو قلتي فيه كذا مره بطاطس وهترميه، لا، في ازازه كده بتاعت حاجه ساقعه اللي هي الترند دوت وخزنيه فيها وعينيه، وبجد هتعملي احلى صابون. وكمان كل المكونات موجودة في بيتك. الصابون ده بقى اختراع والله العظيم، انا ما بستغنى عنه في بيتي، بقالي سنين بعمله. وبجد مش اول مره اعمله لكم على القناه، وكل ما اعمله في بيتي برضه هعمله لكم عشان اشجعكم ان انتم ابدا ما ترموش الزيت المستعمل وتعملوا منه صابون. بجد كل مكوناته موجوده عندك في البيت، مش هتشتري اي حاجه خالص من بره غير مكون واحد بس بسيط جدا. تعالوا ما نجرب مع بعض كده ونشوف رغوته الجباره، والله رغوته جباره. وطريقته سهله جدا جدا، لو انت مبتدئه او عمرك ما عملت صابون قبل كده ولا عملت حاجه بجد هتعمليه. ومامتك في البيت او عيلتك او اي حد هيشوفه بجد وهيستخدمه او هيشوفه هينبهر بيه. كمان بيطلع البقع من الملابس، لو انت عندك بقع في الملابس بيطلعها، بتبشري كده شويه كده من او صابونيه كده وتحطيها مع الغسيل وتنقعي فيه شويه وتشغلي الغساله، بيطلع اي بقعه في الملابس. كمان بيخلي الحوض بتاعك بينور، حرفيا كده الحوض الاستانلس دوت بينور. واحواض الحمامات وكل حاجه بتغسلي بيها حلوه جدا. كمان الالومنيا ممتاز في غسيل الالومنيا، بجد بيخلي الحاجه تنور تشوف وشك فيها. بجد حتى لو الالومنيا بتاعتك قديمه جدا جدا بتشوف وشك فيها وبتلمع وبتنور. بجد لو استخدمتوه واستعملتوه مره والله ابدا ما تستغنوا عنه اطلاقا، وهتعملوه عندكم على طول وتعتمدوه كمان عندكم. تعالوا نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على محتوى الفيديو. بس يا ريت تشجعوني بلايك علشان استمر معاكم، واحلى كومنت كده منكم يشجعني. وكمان ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات. انا جبت ربع كيلو كده من البطاطس. البطاطس دوت يعني هي صودا كده كاويه بتيجي من عند العطار. وخلي بالك وانت بتحط البطاطس دوت، خلي بالك عشان ما يجيش على ايدك وما تستنطق، مش حاولي تستنشقيه، تستنشقي من بعيد كده. وبعدين هو الموضوع كله سهل جدا وبسيط. حطيت كوبايه الا ربع ميه عليه، كمان حطيت معلقه من السكر ونص معلقه من الملح. لازم ايه السكر والملح؟ السكر دوت بيخلي بيعزز الرغوه بتاعته، كمان الملح بيخليه قوام كده حلو. كمان معاك بقى ايه 4 5 6 7 ليمونات كده على قد حبك الليمون حطي. الليمون دوت فايدته ايه؟ بينعم الصابونه جدا وبخليها ما شاء الله رغوتها حلوه وريحتها كمان جميله. بجد ان استخدمتيه مش هتستغنى عنه خالص. تجيبي مصفى كده وتبداي تعصريه علشان البذر ما يقعش في الخليط. وطبعا وكمان هبدا ان انا احط بقى براحتك الليمون دوت، يعني ايه مش اقل من 6 ليمونات كده. وبعدين حطيت كمان في الاول نسيت اقول لكم، مش عارفه حطيتها ولا لا ما خدتش بالي، نص معلقه نص كوبايه من الخل الابيض. الخل اللي احنا بنستخدمه في البيت عادي، اللي هو الخل العادي اللي احنا بنستخدمه دوت. طبعا كل المكونات موجوده عندك في البيت، كل ده مع التقليب. كمان كوبايه ونص من اي بريل او فيري او اي صابون سائل موجود عندك، حتى لو صابون سائل عادي خالص مفيش فيه اي مشكله. لغايه هنا وتمام خالص، كل المكونات موجوده عندك في البيت. هنيجي بقى للازازه بتاعت الحاجه الساقعه اللي ترنديا. كل ما شويه زيت خلاص باظوا عندي بروح جايه حطهم كده في الازازه لغايه ما كونت ايه لترين من الزيت. هبدا بقى ان انا اجيب الخليط. لو تلاحظوا معايا الخليط بدا كده يتكتل اهون. وهبدا بقى اصفي كده بالمصفى عشان اي شوايب بقى من مكان الطعميه، مكان البانيه، مكان اي حاجه محروقه ما تنزلش، عشان الصابون ده كده يبقى بيور وجميل. وهبدا احط كل شويه كده ادلق شويه كده واعدهم على المصفى الاول، وبعدين اقلب كده وادخل المكونات كلها في بعضها وهكذا. وهفضل اكرر العمليه دي. طبعا عشان ما تهوش مني هسيب لكم طريقته او المكونات بتاعته في صندوق الوصف. صندوق الوصف اللي ما يعرفوش هيتك على عنوان الفيديو هيدخلك على طول لصندوق الوصف، هتشوف المكونات بتاعته كلها موجوده في كل بيت. الخل موجود، الليمون ما بنستغناش عنه، الزيت اهو موجود عندك. وكمان كنت هترميه، الناس اللي بيرموه في الحوض وبيصفوه بيرموه، بجد خساره ما ترميش تاني. دي الشوايب اللي طلعت من هوت عشان اقولك ان الزيت مش نظيف خالص معايا، ومع ذلك مطلع صابونه الله اكبر في منتهى الجمال. بجد هتستخدموها وهتدعوا لي. بس بالله عليكم امانه عليكم اللي تعمل الصابون دوت بجد وتستخدمه بجد بعد ما تعملوا على نفس طريقتي، بجد انا عايزه كومنت حلوه قوي منكم ودعوه حلوه منكم، ولكم ان شاء الله بالمثل. بصوا قوامه كده بيبقى تقيل. انا لا استخدمت بقى
دقيق ولا استخدمت اي حاجه. يعني في ناس كتير بتحط عليه دقيق ومش عارف ايه، لا ولا اي حاجه اهوت. وعملت شويه صابون عسل. جبت بقى صينيه بقى، تجيبها مربعه تجيبها مدوره، هي مقاسها 30 في 40 الصينيه، يعني اللي هي اكبر صينيه عندي في طقم المستطيل. ممكن تجيبي مدوره عادي مفيش اي مشكله. وهبدا احط الخليط دوت فيها كويس جدا وهزاه. بس عايزه اكد عليكي لازم تحطي في الصينيه من تحت كيس، اي كيس بلاستيك مشمع، اي كيس، علشان ما ينفعش الخليط دوت يلامس الالومنيا مباشره، لانه بيسيب علامات في الالومنيا لغايه ما يجمد. بعد ما يجمد بقى هو كده تمام في الامان. لكن دلوقتي حتى لو انت لمست الخليط من بعيد كده تحس انه حراره طالعه منه سخن جدا. انا عملته كمان الظهر والمغرب بالظبط، كان اتجمد معايا وكان زي الفل زي ما حضراتكم هتشوفوا معايا في الفيديو. ممكن تعمليه من بالليل، هتصبحوا الصبح على طول هتقطعيه زي ما انا قطعته دلوقتي، بجد في منتهى الجمال. بصوا لونه اتغير كده، فتح معايا ونشف اهوت، بطلعه بمنتهى السهوله. الصينيه معايا نظيفه جدا جدا، والكيس كمان هيبقى نظيف ولا لازق ولا اي حاجه. والكيسه كمان ممكن تعينيها تستخدميه لما تيجي تعملي مره تانية. على فكره الصابون ده انا عايزه اقول لكم ممكن اعمله كل شهرين 3 لما بيخلص من عندي. بس للامانه بنضف كل حاجه قوي قوي قوي. بس انا مش يعني ما بفضلهوش قوي في الازاز، في الكوبايات الازاز. يعني بحس ان هي ساعات كده ما بتبقاش تديني اللمعه اللي انا عايزاها. فانا دايما بخلي عندي برده شويه بريل كده، ممكن اعمل منهم ايه، الكوبايات الازاز، الاطباق الازاز. لكن غير كده ما استغناش عنه نهائي، وموفر معايا في البريل جدا. كمان لمعته بجد في الحاجه اللي انا بستخدمها منه ممتازه جدا. لا روعه بجد، انا عايزاكم تستخدموه وتجربوه، والله العظيم بجد ما هتندموا. ممتاز جدا وسهل، طريقته سهله جدا جدا، مش في اي صعوبه خالص. ما شاء الله شوفوا حجم الصابونه كبير قد ايه. وعايزه بقى تعملي براحتك، اصغر من كده اكبر من كده زي ما انت عايزه. مقاس الصابون دوت يرجع لك انت، احنا مش ماسكين يعني المسطره، اي مقاس يعجبك وكله بيتغسل بيه في الاخر. ما شاء الله حلو قوي. انا عايزه بالله عليكم اللي استفاد اي استفاده من الفيديو ما ينساش يضغط لايك. هجيب لكم كمان الرغوه الممتازه، دول شويه ميه اهوت صافيين قدامكم اهون، عشان ما حدش يقول انا حاطه فيها حاجه. اقسم بالله ما حاطه فيها اي حاجه، هي ميه بس. والسلكه ناشفه قدامكم اهيت. هبدا اجرب لكم صابونه علشان تشوفوا قد ايه رغوته ممتازه وفوق الممتازه كمان. عايزه اقول لكم كمان شويه الميه دول بعد ما بترغي كده كمان وتحط فيها شويه صابون كده والسلكه نظيفه، ممكن تاخدي من الميه اللي مليانه صابون دي كمان وتغسلي بيها تكملي بيها بقيه الاطباق. يعني توفير التوفير.